الحمد لله على الميزان السميع سمته به الشان جليل القدر رفيع الذكر مقارن من جليل القران رفيع الاسم وسيع العلم غزير الحكم كثير الغفران جميل الكلام جزيل العطاء مجيب الدعاء عليم الاحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المبعوث بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم قديم ملك بر رب رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك وسلم وصل عليه. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال: ارحم امتي بامتي ابو بكر واشدهم في امر الله عمر واصدقهم حياء عثمان واقصاهم علي وفاطمه سيده نساء اهل الجنه وحمزه اسد الله واسد الرسول والحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابه لا تتخذهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وغير أمتي قلبي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. عباد الله رحمني ورحمكم الله. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في غزة. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم شتت شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم خالف بين كلمتهم. اللهم انزل عليهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انا نستودعك باكستان ارضها وسماءها ماءها وجبالها. اللهم انا نستودعك باكستان ارضها وسماءها ماءها وجبالها. اللهم انا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. عباد الله رحمني ورحمكم الله. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر